هنتكلم النهاردة إن شاء الله عن أعشاب لعلاج الكحة. يعتبر السعال هو رد فعل طبيعي للجسم على حماية نفسه من المواد الغريبة اللي بتدخل للممرات التنفسية. من العلاجات المنزلية اللي بتخفف من السعال البخار. هنستنشق بخار الماء المغلي، هنغلي كمية من المية ونحطها في وعاء ونتنفس البخار الناتج عنه. يفضل بقى تغطية الوعاء والرأس بمنشفة لزيادة كمية البخار المستنشق. تاني حاجة وليها أهمية كبيرة جدا الزعتر. الزعتر بيعمل على إرخاء عضلات الحلق وبيقلل من الالتهابات وبيعمل على فتح مجرى الهواء، وكل ده بيساعد على تخفيف السعال. هنحضره بقى، نجيب معلقتين من أوراق الزعتر على كوب واحد من الماء المغلي ونغطيه ونتركه لمدة 10 دقايق. تالت حاجة وليها أهمية كبيرة جدا وهي الكركم. بيفيد الكركم في تخفيف السعال لأن ليه خصائص كتيرة جدا، وهي مضادة للفيروسات والبكتيريا والالتهابات.